بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نلتقي معكم أعزائي الطلبة وشرح مادة الإحصاء للصف الثاني ثانوي علمي، وتكملة محتويات الفصل الخامس اللي هو مقاييس التشتت وصورة آخر مقياس في هذا المقاييس اللي هو معامل الاختلاف. عند استخدام التباين أو الانحراف المعياري للمقارنة بين التشتت ظاهرتين أو أكثر، تكون المقارنة منطقية إذا كانت نفس وحدات القياس، أما إذا كانت وحدات القياس مختلفة وجد مقياس آخر لا يختلف على الوحدات المستعملة ويسمى هذا المقياس بمعامل الاختلاف. بمعنى الميزة الأساسية التي يعتمد عليها معامل الاختلاف هي مقارنة تشتت ظاهرتين أو أكثر أو توزيعين أو أكثر يكون مختلفين في وحدات القياس. نقدر نحسب بواسطة صيغة تالية معامل الاختلاف السابق: انحراف المعياري على الوسط الحسابي في مية. انحراف المعياري اللي هو اس وسط حسابي إكس بار في مية. الصيغة هذه نفس الصيغة التي تستخدم عندما تكون بيانات غير مبوبة مفردة، ونفس الصيغة تستخدم عندما تكون بيانات مبوبة، مع ملاحظة أن كلما زاد التشتت أخذ معامل الاختلاف نسبة كبيرة. مثال: إذا كانت البيانات التالية توضح معلومات عن مجموعتين فأيهما أكثر تشتتا. عندي مجموعتين، معلومات اللي عندي إن N هو عدد مفردات المجموعة الأولى بيساوي 20 summation xi ومجموع مفردات المجموعة الأولى 25 summation xi تربيع ومجموع مفردات المربع المجموعة الأولى 118. المجموعة الثانية عدد مفردات اللي هو N 30 مجموع قيمها 54 مجموع قيم المربع الهالي summation xi تربيع 132. فأعطاني معلومات عن مجموعتين، ويبدي مقارنة بين المجموعتين اللي هم الأكثر تشتتا باستخدام معامل الاختلاف. الحل: أول حاجة حنحتاج الانحراف المعياري اللي هو جذر التربيع موجب للتباين. حنستخدم الصيغة هذه اللي هي صيغة المباشرة في حالة البيانات الغير مبوبة. اس يساوي جذر الواحد على n ناقص واحد سميش اكس اي تربيع ناقص سميش اكس اي كل تربيع على n. حنحتاج إني نحسب الوسط الحسابي للمجموعة الأولى والوسط الحسابي للمجموعة الثانية. وسط المجموعة الأولى اللي 45 اللي هو عدد مجموع مفرداتها على عددهم اللي 45 على 20 2.25. وسط المجموعة الثانية مجموع قيمها ومجموع مفرداتها على عدد المفردات اللي 54 على 30 1.8. حنحتاج نحسب الانحراف المعياري للمجموعة الأولى هو اس واحد يساوي جذر الواحد على 20 في 118 ناقص 45 تربيع على 20 اللي هو 1 على 20 اللي هو n ناقص 1 اللي هو 21 ناقص 1 في 118 يسميه الاكس اي تربيع للمجموعة الأولى ناقص 45 تربيع اللي هو مجموع الاكس اي كل تربيع للمجموعة الأولى على 20 اللي هو عدد مفردات المجموعة الأولى. نيجي للعملية الحسابية هذه اللي ناخذ جذر تربيع الموجب تحصل على انحراف المعياري للمجموعة الأولى يطلع معايا 0.938. انحراف المعياري للمجموعة الثانية اللي هو 1 على 30 ناقص 1 في 132 ناقص 54 تربيع على 30 اللي هو 1 على ال n اللي هي 30 ناقص 1 29 في 132 معناها سميش الاكس اي تربيع بالنسبة للمجموعة الثانية 54 تربيع هو سميش الاكس اي كل تربيع المجموعة الثانية على 30 وعدد مفردات المجموعة الثانية. نجي للعملية الحسابية وناخذ لها جذر التربيع الموجب معناها حصلت على الانحراف المعياري للمجموعة الثانية اللي هو 1.095. هنا حنجيب معامل اختلاف المجموعة الأولى اللي هو اكس بار على المجموعة الأولى على اس المجموعة الأولى عفوا على اكس بار المجموعة الأولى في 100 اس المجموعة الأولى اللي هو 0.938 على الاكس بار التحرية 2.25% يطلع معايا 41.69%. معامل اختلاف المجموعة الثانية اللي هو الاس المجموعة الثانية على الاكس بار بتاعها في 100. اس المجموعة الثانية 1.095 على اكس بار المجموعة الثانية 1.8% تطلع معايا 60.83%. يعني هنا نجي نلاحظ المجموعة الثانية قيمة معامل الاختلاف بتاعها أكبر، فبالتالي بما أن معامل الاختلاف في المجموعة الثانية أكبر إذا المجموعة الثانية هي أكثر تشتتا من المجموعة الأولى. هناخذ مثال آخر قارن بين تشتت أطوال الطلبة وأوزانهم وذلك باستخدام البيانات التالية. أعطاني توزيعين تكراريين يختلفان في وحدات القياس: توزيع يتحدث على الأطوال وتوزيع يتحدث على أوزان. توزيع الأطوال بالسنتيمتر مع عدد طلبات الأولى كانت 100 أقل من 50 50 أقل من 200 200 أقل من 250. التكرارات من 12 و10 و8 مجموع 30. التوزيع الثاني يتحدث على أوزان 60 أقل من 63 63 أقل من 66 66 أقل من 69. التكرارات 11 و9 و10 مجموع 30. يبدو مقارنة بين تشتت أطوال أوزانهم عن طريق توزيعين تكراريين وذلك باستخدام معامل الاختلاف.
خطوات الحل. بالنسبة للتوزيع الأول الخاص بالأطوال هنستخدم الطريقة المباشرة لإيجاد الانحراف المعياري. أول حاجة هنحتاج إن نجيب مراكز الفئات. مركز الفئات اللي استخدمنا سابقا وضع الحد الأدنى زائد الحد الأعلى ل2 110 زائد 120 على 2 115 120 زائد 130 على 2 125 130 زائد 140 على 2 135. هنحتاج إني نضرب كل مركز فئة تكرار مقابله. بمعنى عندي أول مركز فئة اللي هو 115 هنضربه في 12 يطلع معي 1380 125 في 10 ب 1250 135 في 8 ب 1080. مجموع العمود هذا اللي هو سميش اكس اي في اف اي 3710. هنحتاج الإيجاد الوسط الحسابي هنحتاج الإيجاد رقم معياري. العمود الآخر إننا حنربع مراكز الفئات 115 تربيع 13225 125 تربيع 15625 135 تربيع 18225. هنحتاج إننا حنضرب مراكز الفئات المربعة في التكرارات. يعني 13 و225 نضربها في 12 تطلع معنا 158 و700 15 625 في 10 تطلع معنا 156 و250 18 و225 في 8 تطلع معنا 185. مجموع العمود هذا اللي يساويش الاكس اي تربيع في اف اي يطلع معي 460 و750. هنحتاج إننا نجيب التباين للمجموعة الأولى عشان نقدر ناخذ جذر التربيع الأولى ونجيب الانحراف المعياري. التربيع واحد اللي هو خاص بالتوزيع الأول اللي هو خاص بالأطوال. واحد على مجموع تكرارات ناقص واحد في صموش الإكس أي تربيع إف أي ناقص صموش الإكس أي إف أي كل تربيع على صموش الإف أي. واحد على 29 اللي جاية من واحد على 30 ناقص واحد في 460 750 اللي هو صموش الإكس أي تربيع إف أي ناقص صموش الإكس أي إف أي كل تربيع اللي هو 3710 كل تربيع على 30. هنجي عملية بداخل قوس ثم أقسمها على 29 تطلع معي 67.13. بهذا التباين أنا ما نبيش تباين بالانحراف المعياري عشان نقدر نستخدمه في معاملة الحلول. أنا أحتاج إني أجيب الوسط الحسابي هو إصبار واحد وخاص بالتوزيع الأول والجدول الأول هو صموش إكس أي إف أي على صموش الإف أي. أنا صموش الإكس أي في إف أي هو 3710 على مجموع قرارات 30 يطلع معي 123.67. نجيب الانحراف المعياري اس واحد معناها الانحراف المعياري للتوزيع الأول والجدول الأول اللي هو هناخد جذر التربيعي موجب للتباين اللي هو جذر 67.13 يطلع معي 8.19. نجي هنا نحسب معامل الاختلاف اس واحد على اكس بار 1% والانحراف المعياري للتوزيع الأول طلع معي 8.19 على وسط التوزيع الأول اللي هو 123.67 في 100 يطلع معي 6.62%. بالنسبة للتوزيع الثاني نفس الخطوات اللي هو خاص بالأوزان هنجيب مراكز الفئات وضع الحد الأدنى زائد الحد الأعلى على 2 60 زائد 63 على 2 ب 61 ونص 63 زائد 66 على 2 ب 64 ونص 66 زائد 69 على 2 ب 67 ونص. هنحتاج إني نضرب مراكز الفئات في تكراراتها 61 ونص في 11 676 ونص 64 ونص في 9 580 ونص 67 ونص في 10 تطلع معي 675. نجمع العمود هذا تحصلت على صموش الإكس أي في إف أي اللي هو 1932. هنحتاج نربع مراكز الفئات بتربيع أول مركز فئة اللي هو 61 ونص تربيعها 3782.25 تربيع 64 ونص اللي هو 4160.25 تربيع 6 تربيع عفوا 67 ونص اللي هو 4556.25. هنحتاج إننا نضرب مراكز الفئات المربعة بتكرارات يعني بمعنى 3782.25 في 11 تطلع معايا ب 41604.75. عندي 4160.25 نضربها في 9 تطلع معايا 37442.25. عندي 4556.25 في 10 تطلع معايا 45562.5. نجمع العمود هذا مع حسبت على صموش الإكس أي تربيع في إف أي اللي هو 124,609.5. جي نحسب الوسط الحسابي 2 اللي هو خاص بالتوزيع الثاني والجدول الثاني إكس بار 2 اللي هو صموش الإكس أي إف أي على صموش الإف أي 1932 على 30 لمجموع تكرارات يطلع معي 64.4. هنحسب الإس تربيع 2 اللي هو تباين للتوزيع الثاني اللي هو 1 على صموش الإف أي ناقص 1 في صموش الإكس أي تربيع إف أي ناقص صموش الإكس أي إف أي كل تربيع على صموش الإف أي.
1 على مجموع التكرارات ناقص 1 29 سموش اكس اي تربيع اف اي اللي هو القيمة اللي تحصلنا عليها من مجموع العمود هذا اللي هي 124,609.5 ناقص سموش الاكس اي اف اي التربيع اللي هو 1932 تربيع على 30 مجموع التكرارات حصلنا على تباين المجموعة الثانية 6.51 بأنني بانحراف المعياري يعني مش تباين عشان نستخدم في معامل الاختلاف. فالاس 2 اللي هو جذر تربيع الموجب للاس تربيع 2 اللي هو جذر تباين جذر 6.51 يطلع معي 2.55. لما نجي نحسب معامل الاختلاف للمجموعة الثانية أو للتوزيع الثاني اللي هو الاس 2 على اكس بار 2% 2.55 على 64.4% يطلع معي 3.96%. فبالتالي بما أن معامل اختلاف الأطوال هو 6.62 أكبر من معامل اختلاف الأوزان هو 3.96 إذا تشتت الأطوال يعتبر أكبر من تشتت الأوزان وبالتالي قارنا بين تشتت توزيعين تكراريين واحد خاص بأطوال وواحد خاص بأوزان يختلفان في وحدات القياس عن طريق معامل الاختلاف وعلمنا أن معامل الاختلاف الخاص بالأطوال يعتبر أكبر من معامل اختلاف الأوزان. بتوصل الخواص معامل الاختلاف أول خاصية قياس الاختلاف النسبي دون تمييز. خاصية ثانية يستخدم في مقارنة الظواهر بين تشتت مجموعتين أو ظاهرتين أو أكثر كذلك بين تشتت طبعا خلينا توزيعين تكراريين مختلفين في وحدات القياس. عندي بعض التمارين هنا في الفصل الخامس. هنبدأ بأسئلة اختيار متعدد. رقم 1 من البيانات التالية أعطاني مجموعتين المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. المجموعة الأولى هي 21 15 32 16 14 12 25. المجموعة الثانية 30 42 64 60 28 70 82 56. وعن طريق المدى هنحدد لي فإن المجموعة الأولى هل هي الأقل تشتتا أو الأكثر تشتتا أو لا يوجد تشتت. لقياس أو لمعرفة تشتت ومقارنة التشتت بين المجموعتين عن طريق المدى نحن نعرف أن المدى في حالة بيانات مفردة هو عبارة عن أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة. فنجيب مدى المجموعة الأولى. أكبر قيمة عندي في المجموعة الأولى هي 32 وأصغر قيمة 12 و30. 32 ناقص 12 20. مدى المجموعة الثانية اللي أكبر قيمة عندي هنا كانت 82 وأصغر قيمة اللي هي 28. 82 ناقص 28 ب 54. هنا حنلاحظ أن المجموعة الثانية قيمتها كبيرة ومداها كبير. المجموعة الأولى المدى بتاعها صغير فبالتالي حتكون المجموعة الأولى هي الأقل تشتتا من المجموعة الثانية. 2. المقياس الذي يستخدم لمقارنة تشتت توزيعين مختلفين في وحدات القياس هل هو المدى أو الانحراف المعياري أم هم الاختلاف؟ خذينا مقياس التشتت وعرفنا أن المقياس الذي يستخدم مقارنة تشتت توزيعين مختلفين في وحدات القياس هو معامل الاختلاف. 3. لدينا البيانات التالية عند 8 8 8 8 8 8 فإن التشتت هو قليل أو كبير لا يوجد تشتت. هنا لو أنا بنستخدم أبسط مقاييس التشتت اللي هو المدى هناخذ الفرق بين القيمتين 8 ناقص 8 كم يساوي 0. لما يطلع 0 معناها لا يوجد تشتت ولا يوجد اختلاف بين القيم. ليش؟ لأنها متساوية. ولو استخدمنا حتى الانحراف المعياري حنلاحظ الانحراف المعياري حتى معي 0 بالتالي لا يوجد تشتت بين القيم لأنها متساوية. رقم 3. إذا علمت أن معامل الاختلاف 25% وأن تباين 25 من البيانات اللي هي 10 18 25 x 15 إن أقسم المجهولة هل هي 40 أو 32 أو خلافها. المعلومات اللي أعطاني إياها حنستخدمها. قال لي معامل الاختلاف 25% والتباين 25 ونحتاج انحراف معياري له فهنجي نطبقها. بما أن الإس تربيع 25 معناه جذر التربيع الموجب بتاعها اللي هو جذر إس تربيع إس وجذر 25 5. معامل الاختلاف هو إس على إكس بار في 100. الإس 5 على إكس بار في 100 كم عطاني بتساوي 25 في 100. أنا حنحتاجها هنا ال 100 في 5 على إكس بار اللي هي 25% رجعنا الأصل اللي هي 25.25%. ده عندي الإكس بار هنستفيد منها. الإكس بار هو عبارة عن مجموع القيم على عددها. هنا لما نجي العملية الحسابية لهنا ونضرب طرفين متوسطين حتى معي الإكس بار كان يساوي 20. بين احنا عارفين إن الإكس بار هو عبارة عن مجموع القيم على عددها. مجموع القيم اللي عندي اللي 15 زائد 25 زائد 18 زائد 10 زائد الإكس على عددها يطلع معي 68 زائد إكس على 5. لو أنا نجي نشيل إكس بار هنا ونحط قيمتها هي 20 هي الإكس بار 20 باهي ونحط ال 68 زائد إكس على 5 نضرب طرفين في وسطين هتطلع معي الإكس 32. الإجابة الصحيحة هي 32. التمرين اللي بعدها قال إذا كانت القيم التالية مرتبة تنازليا معنى تنازليا معنى أكبر الأصغر يعني إكس 5 30 25 22 إكس 1. أكبر قيمة عندي هي إكس 5
نمشي في تنازلي لعند الأصل قيمة اللي هي إكس واحد. هذه المعلومات اللي عطاني. قال لي وأن المدى 18 فما قيمة إكس 5 وإكس واحد علما بأن الوسط الحسابي 27. تبدأ المعلومات اللي عطاني في المسرح نستفيد منها في الحل. أول شيء بما أنه قال لي ترتيب تنازلي معناه أكبر قيمة هي الإكس 5 وأصغر قيمة الإكس واحد. نحن عارفين المدى والفرق بين أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة إكس 5 ناقص إكس واحد كانت تساوي 18. المعلومات اللي خذيناها عن طريق المدى وسميناها معادلة رقم واحد. المعلومة الأخرى قال لي الوسط الحسابي ب 27. يعني الإكس بار هو عبارة عن مجموع قيم على عددها إكس واحد زائد 22 زائد 25 زائد 30 زائد إكس 5 على عددها إلى 5 بيساوي كام؟ 27. عن طريق المعلومة هذه عن طريق الوسط الحسابي بنسميها المعادلة 2. نقدر أنا من المعادلة 2 نستفيد من شنو؟ إني أنا نجمع القيم هذين اللي 22 زائد 25 و 45 زائد 30 عفوا 22 زائد 25 ب 47 زائد 30 77. حتجد هنا عندي إكس واحد زائد الإكس 5 زائد 57 زائد 77 على 5 في الطرف الآخر عندي 27. نضرب طرفين في وسطين وندير عملية اختصارات فتطلع معي الإكس واحد زائد الإكس 5 بتساوي 58 وهذه اللي هي من المعادلة رقم 2 ونقدر نسميها 2 ستار. فأنا لو نجي نجمع المعادلتين هي المعادلة الأولى اللي هي المعادلة رقم 1 والمعادلة 2 ستار، فبالتالي لو أنا نجمعها عندي هنا إكس واحد بالسالب وإكس واحد بالموجب حيمشي مع بعضها. بإكس 5 زائد الإكس 5 حيقعد عندي 2 إكس 5. 18 زائد 58 حتطلع معايا كام؟ 76. عندي 2 إكس 5 تساوي 76. أنا نبي الإكس 5 نقسم طرفين على 2 تطلع معي إكس 5 ب 38. لو أنا عوضت في أحد المعادلتين على سبيل المثال لو عوضت المعادلة رقم 1 عندي الإكس 5 كم قال لي؟ 38 طلعناها ناقص الإكس 1 تساوي 18. عن طريق النقل نتخلص من الإشارات تطلع معي الإكس 1 تساوي 20. يبقى لما جينا أنا نتحقق حنلاحظ أن الإكس 5 هي 38 تعتبر أكبر القيم الموجودة قدامي بأن مرتبة الترتيب تنازلي، والإكس 1 اللي هي 20 تعتبر أصغر القيم الموجودة قدامي لأن مرتبة ترتيب تنازلي. ولو أنا عوضت مثلا في المعادلة الأولى على سبيل المثال هو الإكس 5 ناقص إكس 1 تساوي 18 وإكس 5 38 ناقص الإكس 1 اللي هي 20 تطلع معي 18 فعلا. كذلك لو عوضت في المعادلة الثانية بالتالي طلعت الإكس 5 وإكس 1 هنا المفقودات قدامي. وهذا كان كلمة يخص التمارين المتعلقة بالفصل الخامس، وكذلك بالنسبة لآخر مقياس خليناه اللي هو معامل الاختلاف اللي هو مقياس تشتت النسبة. وهذا كان كلمة يخص الفصل الخامس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى